مساء الخير عليكم. Vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. اليوم راح نديرو ان بسكوي رولي غو ياغورت en forme de bûche. Donc كاين اللي دومونداوها لي قالوا لي ديري لنا اون بوش، مي انا درتها لكم ان غاتو نورمال. كاين اللي يحتفلوا به وكاين اللي ما يحتفلوش به، vous êtes libre. دونك انا درت لكم لو غاتو وانتوما دبروا راسكم. الوغ هنا عندي 4 حبات بيض pour le biscuit, 90 g de sucre et 90 g de farine, la vanille, une pincée de levure chimique, pas plus. Alors هنا نبداو الحاجه الاولى نحطو في لو بيتران بيان سور لي زو، يدوروا غير بالعقل شويه نخلطوهم باش نفتحوهم، ومن بعد نروحو نزيدو لو سكر. الوغ هاد لا ريسيت تاع لو بسكوي ما كنتش درتها معكم، بون درت معكم بسكوي رولي في ماشين بصح اون اوتر ريسيت. هاد لا ريسيت مدتها لي ما طونط خالتي كو جو سالو، نقول لك ميرسي بوكو على هاد لا ريسيت. سيوها هاد لو بسكوي اللي يجي بزاف خفيف. انا موالفه قلت لكم ندير لي بسكوي صح يجوا بيان، بصح هذا عجبني بزاف وكي يدور ما يهبلكمش، يدور تمتم ساهل ما يتكسر ما والو. شوفوا حتى يدير لكم لو باك دو وازو كيما راكم تشوفوا هكذا. سي بون هنا راهو واجد. نروحو نزيدوا له لي انغريديون سيك تاميزي. داكور، لازم la farine, la vanille et la pincée de levure chimique. Voilà. Donc كيما قلت لكم c'est une recette réussie à 100%. هايل هاد لو بسكوي. de bas en haut هاني بديت نغلط من تحت للفوق كيما راكم تشوفوا، باش ما نكسروش بيان سور لا موس اللي خدمناها او ديبي. كيما رانا نشوفوا كيما دائما ندير معكم في لي جينواز ولا لي بسكوي هكذا على 3 خطرات. داكور، ما نرميوش كامل لا فارين على خطره. فوالا، العقل هكذا من تحت لفوق حتى نوليو ما نشوفوش لا فارين كامل، ما كاش كامل لا بودر. تري بيان. فوالا، وبيان سور تخلطوا بالعقل. لا انا راني هنا مزربه شويه لا فيديو على بها تبان شويه غابيد، مي هي نو خدموها غير بالعقل. فوالا هكذا حتى تكملوا كيما قلنا. هنا عندي ان بلاطو اون سيليكون كيما راكم تشوفوا. هذا ما على باليش الا يتباع هنايا، مازال ما شفتوش، ما تلاقيتش به في الجزائر انا باسكو ما سيغ اللي جابته لي. دونك جو سي با الا لقيتوه اشروه، سينو كيف ديروا في لو بلاطو بابي كويسون كيما ما نخدم معاكم. دونك درت له شويه لو بور، مي دو بريفيرونس ديروا لو بور و فارين. فوالا هاي ليك ندير لا كونتيتي. بون انا هاد لو بلاطو ما رفدليش كامل لا كونتيتي تاع 4 حبات بيض باسكو ماشي عالي بزاف وصغير على لو بلاطو اللي مولفه نخدم فيه. دونك كيما راكم تشوفوني فهمتكم هكا باش تكون عندكم اون ايدي. فوالا هاوليك لو بسكوي كيفاش وجد. كي تحطوا صباعكم هكذايا واللي ما يلصقش سي بون راه واجد. شوفوا لا كويسون، انا ما حبيتش نطيبو بزاف باش ما تجينيش هذيك لاكوش. اون فوا تحطوا كيما قلت لكم يدكم ما يلصقش معناتها يلي بري. تقلبوه على ان بابي كويسون يكون فيه دو سكر غلاس باش ما يلصق لكمش، وتنحوه بلو كوبات كيما راكم تشوفوا غير بالعقل. دوكا نروحو نديرو لا كريم. هنا عندي 2 بواط دو فرomage ريجيم هدايا ولا فرomage ناتور، كل واحد كيفاش يسميه. هنا 90 غرام فيها الوحده. هنا عندي 200 غرام كيما راني نوريلكم دو كريم فريش. عندي هنا لا بات اروم تاع لو ياغورت دوك نفهمكم عليها. وهنا عندي واحد 30 à 50 غرام دو سكر غلاس، كل واحد شحال يحب الحلاوه. الوغ على لا بات هذيك تاع الياغورت. دوك نفهمكم علاش درتها. قد ما ديروا ياغورت ما يجيكمش لو غو كيما هي باسكو هذاك لا روم il est fort. ديروا شويه كيما دوك تشوفوا معايا، ديروا شويه يجيكم فريمون ان تري بون غو. مع هاد لو فرomage اللي درتو سا دوني ان غو مانيفيك. سيوها على بالي بلي راح تعجبكم باذن الله. دونك هنا راني درت 2 بواط 90 غرام لا بواط، درت زوج. وهنا درت كيما راكم تشوفوا لا كريم فريش بيان سور يكونوا باردين. وهنا راني ندير في لاباط كيما قلت لكم دو ياغورت. هاي لك هايله هذه بيان سور تتباع تلقاوها. فوالا ما تكتروش بزاف وديروا لو سكر غلاس كيما راكم تشوفوا. انا ما كترتش، درت غير شويه. بعد كي نخلط نشوف الحلاوه كل واحد شحال يحب لو غو كيفاش يكون سكري ولا لا. فوالا لا تكستور كيفاش خرجت هايله. نحطوها في الفريجيدير تبرد. هنا راني نحي كامل لي كوتي تاع لو بسكوي هذاك لي بوردور باش يجينا ان بسكوي نت شباب بيان فيني.
فوالا. هنا عندي اون جولي. هاد لا جولي ماما خدمتها هايله كيما اللي تتباع برا، خدمتها ماما في الدار مانيفيك، جات هايله. انا حبيت نديرها باش كي نقسم لو غولي يبان هذاك لو كوتي، هذاك لو تري هذاك روج مع لا كريم بيضه. تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش، فوزيت ليبر. فوالا جيتال هكا لا جولي بلا سباتول كودي. Voilà, très bien. Donc, on va mettre la crème dans une poche ou je poche fort le biscuit. Déroule le pochage. Donc, on va mettre la poche pour تجيني uniforme. ما رميتش كامل la quantité على ضربة وفتحتها بلا spatule، non. درتها هكذا باش تجيني uniforme في القسيم. Voilà, ما تجيش جهة خشينة وجهة رقيقة. هكذا. ودوكا جيتال بلا سباتول كودي، غير حاجه خفيفه هكا باش نحبط برك. فوالا تري بيان. كسر ولا شوفوا هاني قدامكم ما تكسر ما والو. كيما راه شوفوا العفسه اللي نديرها بلو كوبات دنيو عندكم زيروه. ما من خرجت لكم لا كريم على كوتي ما تخافوش، كي تزيروه وتحطوه في الفريجيدير يجيكم هايل. دونك هنا عندي راح ندير لا باتا سكر، هذه لا مارك هذه اللي راكم تشوفوا فيها لا باتا سكر تاع الترك، هذه سي لا مايور مارك اللي نخدموا بها. دايوغ معروفه لي باتيسي كامل يخدموا بهذه باسكو هايله. على بالكم كي تكونوا تخدموا بها شغل قماش، ماشي باتا سكر تالمون هايله. دونك انا شريتها هكا روج، فيها تشريو لي كولور اللي حبيتو، تخدموها هكا بين يديكم بالعقل. انا كنت خدمتها افون على بها راهي هكا طريه باسكو هي تجي يابسه او ديبي، من بعد تخدموها وتفتحوها اونتر دو بابي كويسون كيما راكم تشوفوا. لو فوالا لو بيسكوي رولي راه واجد كيما خليته في كيما قلت لكم في فريجيدير باش يحكم روحو تري تري بيان. وقسمت له لي كوتي مور ما روليتو بيان سور. ودوكا كي ريح جبتو في الفريجيدير راني جوليتال بلا كريم هذيك اللي خدمناها لداخل غو ياغورت باش تلصق لا باتا سكر. دونك نديرو اون فين كوش تاع لا كريم و باش تلصق لنا لا باتا سكر من الفوق. داكور، هاد ليتاب امبورطونط. تري بيان. هكذايا حتى نكملو ونروحو بلو غولو باتيسري نحط نروليو عليها لا باتا سكر باش نكملو نحطوها من الفوق. فوالا شوفوا كيفاش ديروها هايليك. Voilà, très bien. C'est une très belle couleur. Voilà. هايليك. دوكا نروحو نخدموها غير بالعقل. ديروا لا فورم تاع لو غاتو تاعكم. وهذا لو ليسور il est indispensable هذا في لا باتا سكر، لازم تخدموا به باسكو هو اللي ليسي لكم لو غاتو تاعكم. فوالا نخدموا به غير بالعقل هكذا دوسمون. و كيما راكم تشوفوا دوكا نخدموا بلا غولات هذه، نحيو زياده بيان سور تاع لا باتا سكر و نسقموها هكا كيما راكم تشوفوا لا فيديو راهي تهدر. فوالا روحوا معها غير بالعقل. هنا شويه خياطه شغل. بالعقل حتى تكملوها. فوالا دونك انا درتها لكم روج ودرت فيها من الفوق لي فلوكون دو نيج. دوك تشوفوا معايا انا درت هاد لا ديكوراسيون، نتوما ديروا كيما راكم حابين. فوالا ديروا لا كولور اللي حبيتو لا ديكو اللي حبيتو بيان سور. شوفوا شحال يسقم بيان هذاك لو ليسور. فوالا هنايا بلا غولات ثاني تنحي زياده ونسقم هكذا حتى تكملوا كامل لو بيسكويت تاعكم. تري بيان. نزيدو نحيو لي كوتي حتى نكملو. فوالا هنايا سي بون كملتو. هنا عندي واسمها تايلوز، هاد لا بودر تايلوز وفيها شويه ما باش تولي لكم اون كول اليمونتير بيان سور. تولي لكم اون كول تخدموها في الدار نورمال. وهادو لي فلوكون دو نيج كيما راكم تشوفوا خدمتهم لا باتا سكر تانيت بيضه. هذا مكان دونك هذاك لو تايلوز هذاك معروف يخدموا به لي باتيسي بيان سور.
دونك تخدموا به لا بات ا سكر تو باش توقف الحبه. تحبوا ديروا كيما هاد لي فلوكون دو نيج، درت لهم تايلوز في لاباط باش تجيني الحبه واقفه. هذه ماما اللي راهي تمد لي في لي زيدي. ديري هنايا ديري هنا فوالا كيما راكم تشوفوا. دونك بلو بانسو ندير هذيك لا كول ونحط. درت حبات كبار وكاين صغار. فوالا دونك ديروا هكذا حتى تكملوا كامل بيان سور لا بيس. Donc voilà, c'est bon, la pièce est prête. Notre biscuit est prêt. Voilà, شوفوا le résultat final. هاوليك راني وريته لكم. Donc ان شاء الله la recette d'aujourd'hui تكون عجبتكم، تجربوها وتقولوا لي رايكم. فوالا دوك نقسم لكم شويه تشوفوها معايا. فوالا هاي ليك من الداخل اي فوالا. على بروشين ان شاء الله. سلام.